الجمال في تقسيم الأثلاث دي إن هو مرن مش بالدقيقة. أهم حاجة إن التوازن ده يحصل في آخر اليوم عشان تحسي إنك محققة حاجة منجزة ومرتاحة وجاهزة لتاني يوم. من أحسن الحاجات اللي ساعدتني وفرقت معايا جدا إني أكون ببقى بوصل لحاجة وفي نفس الوقت أنا مش مستهلكة ومش مرتاحة أو إني في حاجة ناقصة مني، لأن أنا ببقى بحب إن كل حاجة ابقى واخده منها، يعني ما بقاش ان انا بشتغل خالص وبعد كده ناسيه اصحابي، او ان انا بقى ناسيه نفسي، او ان انا بعمل حاجه انا مش مستفاده بيها، او في حاجه بتسرق مني وقتي. فلازم تبقي عارفه ان وقتك هو فعلا مهم جدا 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 جدا، وعشان خاطر تستهلكيه باحسن طريقه انا هقولك على الطريقه اللي انا ماشيه عليها. انا بقسم يومي لثلاث أجزاء: جزء روتين وجزء استفادة وجزء الراحة. أنا بقسم الحاجات دي على أساس إنه في حاجات روتين يومي لازم تتعمل مفيش أي مفر منها، فببقى عارفة إنه الصلاة روتين، الأكل روتين، النوم روتين، بحطها في جزء الروتين. تاني حاجة وقت الاستفادة، إن أنا مثلا هاخد كورس معين أو الجيم، لأن الجيم يعتبر استفادة. انا بروح كورس معين، ان وقت الجامعة الحاجات دي استفادة. طيب واخر حاجة هي الراحة او البريك او ايا كان اللي هتسميه، هتحط فيها الحاجات اللي بتريحك، انك تسمعي التلفزيون، انك تبقي بتلوني، انك بتكلمي صاحبتك، انك قاعدة مع اهلك. الثلاث اجزاء دول هيفرقوا معاكي جدا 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 في انك تبقي عارفة انت في انهي حتة بالظبط، بحيث انه مفيش حاجة تسرقك، يعني ما تبقاش جزء الاستفادة كبير جدا فانتي ولا بتقدري تعملي الحاجات الروتينية عنك تلهيكي عن صلاتك مثلا او علاقتك بربنا او الاكل والشغل، او ان هي تبقى بتلهيكي عن راحتك انك بتيجي على نفسك كتير. فاحسن حاجة انك تبقي عارفاها انك تبقي عاملة 3 اجزاء ليومك، والحاجة اللي جوه دي هتختلف من شخص لشخص. بمعنى انا بالنسبه لي الجيم استفاده، في ناس بتحطه كروتين، انا بالنسبه لي غسيل المواعين انا بحسه حاجه في الراحه، ان انا بقعد افكر فيه انا بغسل مواعين، او ان انا ببقى بكلم حد، فانا مش بحسها حاجه روتينيه كده. بس ممكن يبقى حد تاني ده اساس روتين ان هو يبقى بيشارك في البيت كده. اللذيذ بقى في التقسيمة دي او في الفكرة دي ان هي بتبقى ملهاش وقت معين، ان ممكن مثلا الروتين بتاعك يبقى بياخد 8 ساعات، وممكن الاستفادة منك تبقى بتاخد ساعة او ساعتين او ايا كان whatever الوقت اللي انت هتحطيه. الراحة تحطي لها الوقت اللي انت عايزاه، اهم حاجة انك تطلعي من اخر اليوم ده انك محققة الثلاث حاجات دول. هتحسي فعلا ان هو فرق معاكي، هتحسي انك بتاخدي ستيب صغيرة بس بتفرق معاكي بعدين، وفي نفس الوقت انت يعني واخدة حقك لنفسك. يعني انتي ممكن يبقى من وقت الروتين ضيق انك حاطة السيلف كير بتاعك، تهتمي بشعرك ببشرتك، الشاور بتاعك بتاع الشهر ايا كان، فانتي بتطلعي بعد مثلا شهر من الروتين ده انتي تيجي تبصي وراكي كده تحسي انك فعلا محققة حاجات، فاهمة؟ فعلا انتي ماشية خطوات صح، فعلا انتي وصلت لحاجة، على عكس انك بتبقي ماشية بحاجات كتيرة مع بعض وحاجات كتيرة استفادة مثلا مع بعض، او انك واخدة راحة كتير، او انك تايهة في الروتين، فهترجعي تبصي وراكي كده هتلاقي انك الطريق وراكي مكسر، مفيش حاجة كاملة، انت مش واخداها سلمة سلمة صح. في كتاب The One Thing كان بيقول لنا النجاح مش اننا بنعمل حاجات كتير، النجاح اننا بنركز على الحاجة الصح في الوقت الصح. يعني من تجربتي الشخصية انا لما باجي اعمل حاجة، لو انا هي بالنسبة لي حاجة كبيرة، مش مشكلة عندي ان انا ابقى بقسمها على 3 ايام او على كذا يوم، يعني يبقى ليها تكملة عن ان انا ببقى بنجزها في يوم واحد بس. يعني مثلا هناخد اليوتيوب ده كمثال، انا لما باجي اصور يوتيوب بعمل السكريبت في يوم، وبعد كده بصور في يوم، وبعد كده بمنتج في يوم، وبنزل لكم وقتي المحدد. فبالنسبة لي ممكن اقعد اليوم كله، يعني اصحى الصبح اكتب السكريبت بتاعي وبعد كده اصوره وبعد كده منتجه وانزله لكم في نفس اليوم، ده حاجة مش يعني كويسة برضو. ولكن انا هبقى بالنسبة لي هكره اليوتيوب وقتها، ليه؟ لان انا مش بدي وقتي لنفسي، او ان انا ممكن يبقى بالنسبه لي اليوتيوب يطلع فيديو يوتيوب معكعك في عك مش مظبوط، فما عنديش مشكله ان انا ابقى بقسم حاجات، وفي حاجات ممكن تاخد مني يوم واحد، وفي نفس الوقت انا ما اقدرش احدد لك الحاجات بتاعتك تاخد وقت قد ايه. يعني انا ما اقدرش اقول لك في وقت الاستفاده ده لازم تاخدي 4 ساعات، طب ما انت ممكن يبقى بالنسبه لك في وقت الاستفاده ده
الجيم، فأنا مش هاقدر أقول لِك تقعدي في الجيم 4 ساعات فاهمة، المهم إنِّك تبقي مركّزة على الحاجة دي وتخلّصيها في وقت أقل، أنتِ ممكن تخلّصي الحاجات بتاعتِك كل ما أنتِ هتخلّصيها في وقت أقل، كل ما ده مش هييجي على الزون الأولى أو مثلًا التالتة، أراهنِك إنِّك لو مشيتِ على الطريقة دي أنتِ أوتوماتيك هتبقي بتقسّمي التقسيمة دي جوّه دماغِك لوحدِك، لإن أوتوماتيك بعد ما أنتِ بتكرّريها مثلًا لمدة شهر هتلاقي إنِّك أنتِ فعلًا ارتحتِ عليها، فبالتالي أنتِ ما بينِك وما بين نفسِك كده شايفة إن ده أسلم وأحسن طريقة. حاجة مهمة جدًا أنا عايزة أقولها، ضروري، ضروري إنِّك تكتبي الto do list بتاعتِك، يعني بجد والله ساعات أنا باكتبها في ورقة وباتنيها وباحطها في جيبي، يعني بحيث إن أنا كل شوية أبقى باطلّعها وباكتبها. في ناس تقول لي: "آه إحنا ممكن ناخدها ننزّل تطبيق للto do list." أنا باحس إن جرّبت ده وجرّبت ده، بالنسبة لي أحسن حاجة أنا أعملها للto do list بتاعتي هو إن أنا بابقى باكتبها بإيدي وباعمل عليها صح، صح، مضبوط. أنا فعلًا بتفرق معايا عن إن أنا بابقى باعملها في الapplication أو إن أنا بدَن. الحاجة اللي أنا باستخدم فيها applications هي الtimers، يعني أنا بابقى عارفة مثلًا إن وقت ما أنا كنت باتعلم إنجليزي وstill أنا لسه بpractice إن أنا بالنسبة لي ده ساعة مثلًا، فأنا باحط timer للساعة دي، أنا عارفة مثلًا إن أنا أحسن وقت باذاكر فيه الEnglish بتاعي هو من 15:00 ل16:00 فأنا باحط timer دي لإن أنا عارفة إن أنا ده أحسن وقت ليّا، وكمان بابقى عارفة إن هي ساعة فباحط إن هي مثلًا 50 دقيقة. دي الحاجات اللي أنا باستخدم فيها application برضه ضروري إنِّك تكوني بتحددي، بس ممكن في التقسيمة دي الحاجة ما تبقاش بتخلص كلّها مع بعض، يعني أنتِ الروتين مثلًا حاطاه الصبح، فخلاص أنتِ في آخر اليوم ما ينفعش تعملي روتين، لأ، هي على حسب الطريقة بتاعتِك عايشة إزاي، وطريقتِك في البيت، ممكن أنتِ تكوني بتساعدي في البيت، فبالتالي أنتِ مش هتبقي صعب بالنسبة لِك إنِّك تاخدي الاستفادة أو الحاجة مرّة واحدة، لأ أنتِ ممكن تقسّميها على يومين، يعني أنا ليّا روتين أول ما باصحى، وليّا روتين قبل ما أنام، فأنا بالنسبة لي الروتين متقسّم مرّتين، فاهمة قصدي؟ المهم إن يبقى عندِك ال3 أفكار دول. في بنات بتيجي تقول لي في الكومنتات إنه أنا والله باساعد في البيت، أنا ما عنديش أوضة خاصة، ما عنديش الحرية إن أنا أبقى باعمل حاجة، صدقيني إن أنا عندي إخواتي طبعًا، وطبيعي إن إحنا بنبقى بنساعد ماما، ولكن أنا كان عندي وstill أنا عندي هدف معيّن أنا محتاجة أوصل له، فأنا كنت باحاول على قد ما أقدر أشوف لي وقت في اليوم إن أنا أبقى باعمل الحاجة اللي هتوصّلني لهدفي، يعني أنا ما كانش عاجبني مثلًا الوضع اللي أنا عايشة عليه في وقت معيّن، فأنا كان بالنسبة لي يا إما أنا هاستسلم للوقت والروتين اللي أنا عايشة عليه، يا إما أنا هاجي على نفسي دلوقتي عشان خاطر بعدين أبدأ أتحرر، وفعلًا دي الحاجة اللي حصلت معايا. إحنا أهلنا كلّهم بيبقى عندهم ما بيبقاش عندهم الأفكار بتاعتنا دلوقتي إن أنا عايزة أبقى بانجز، إن أنا عايزة حلم، هُم بالنسبة لهم اليوم زي يوم زي اليوم، وطبيعي إن إحنا نبقى بنساعد أهلنا وكل الحاجات دي، ولكن أنتِ محتاجة تورّيهم إنِّك وقتِك قيّم عندِك، أو إنِّك أنتِ عايزة تعملي حاجات خاصة ليكِ هي فعلًا هتفرق معاكِ، أو إنِّك أنتِ عندِك هدف، فاهمة؟ هُم وقتها هيزحزحوا لِك كده وقت ليكِ، فاهمة قصدي؟ إنه هيبقوا بيحترموا وقتِك، طالما أنتِ محترمة وقتِك أو محترمة أهدافِك أو كده، إنما أنتِ طول ما أنتِ بتقولي لأ والله أنا أهلي دايمًا باساعدهم، أنتِ طالما أنتِ استسلمتِ لكده فهُم طبيعي هيبقوا معاكِ على نفس الريتم ده، فاهمة؟ أنتِ اللي محتاجة تورّي الناس الحاجة اللي أنتِ عايزة تعمليها أو الحاجة أو الrespect لوقتِك أو الrespect لأي هدف ليكِ. يعني لو أنتِ حاسة إن الروتين اللي في بيتِك أو التنضيف أو الغسيل أو الحاجات دي أنتِ لازم تبقي بتشاركي فيها، فأنا باحطها في التقسيمة بتاعتي دي، يعني أنا مثلًا عليَّ التنضيف، أنا عليَّ في البيت التنضيف دي حاجة حقيقية، فأنا بابقى عارفة إن أنا في الوقت المعين أنا كل تلات بالليل بابقى فاضية إن أنا أبقى بانضف، فهُم عارفين وأنا عارفة وفي نفس الوقت أنا باشارك. الغسيل، غسل المواعين كل يوم، حطيه في التقسيمة بتاعتِك دي وهُم هيبقوا عارفين ده، فدي هتبقى حاجة بالنسبة لِك حلوة، هتحسي إنِّك أنتِ المتحكمة في الروتين مش هو المتحكم فيكِ.